لو بتحس انك مش عارف تشتغل في البيت او تركز يبقى الفيديو ده ليك. الديكور والالوان ليهم تاثير كبير على النفسيه ومعدل انتاجيتك، وعشان كده هقول لك على كام نصيحه. حاول الاضاءه تكون خفيفه ومنتشره في اركان البيت، وده عشان يديك احساس بالراحه النفسيه. استخدم الاضاءه القريبه من ضوء الشمس، يعني خلي فيه ميكس من الاضاءه الورم والبيضاء. لازم تهتم بترتيب الاساس عشان الزحمه، لانه ممكن يكون سبب بعدم الراحه. الزرع الصناعي مهم جدا في المكان اللي انت بتشتغل فيه، لان زي ما احنا عارفين ان هو بيعدل النفسيه. اهتم بسيكولوجيه الالوان لانها عامل مهم، واعمل كونتراست مع لون الاساس، وده هيديك احساس بالتوازن. اهتم بالوول فريمز عشان هتفرق معاك، لان ليه تاثير ايجابي بيقلل التوتر والاكتئاب. اهتم بالمداخل والممرات بحيث ان الاساس ما يعوقش الحركه. الاحجار والاخشاب على الحيط هيفرق معاك، ودي ليها امثله كتير. الابيض والبيج والرمادي هي الالوان اللي هتوفر لك الاحساس بالهدوء، وبتستخدم كخلفيه حياديه لعناصر تانية في الاوضه. ممكن تنسقها مع الوان تانية عشان تضيف فايده بصريه. ممكن تستخدم الالوان الدافيه في اجزاء زي الاحمر والبرتقاني والاصفر، لانها هتديك طاقه وحيويه. اما الالوان البارده زي الاخضر والازرق والبنفسجي هتديك شعور بالهدوء والاسترخاء. تقدر تغير في شقتك دلوقتي؟ صدقني هتفرق معاك.